هذا المكان هو الساحة اللي عندها الكنيسة المركزية، واللي قريب من عندها ال municipality أو البلدية. كل مدينة عادة أكو مثل هذه الساحة اللي بمحيطها دائما أكو، hola، وبمحيطها يكون أكو كافيتريات واستراحات. هذه الساحات هي تكون ملتقى للناس أو للعوائل، الأطفال يقعدون يلعبون عندها، مثل خلينا نقول الهول مال البيت. الهول مال البيت هو المساحة اللي كل أهل البيت من كل غرفة يطلعون يقعدون سوا. هنا بكل بلدية أكو هذا الشكل من الهول مال البيت اللي عنده الناس يقعدون العصريات، وبنفس الوقت يستغلون الاحتفالات مثل ما صاير اليوم. يخلون دائما العلم مال كتالونيا لان رمز لهذا العيد. هذا الازدحام ويا الكاميرا، جو الاطفال داير ما دايري يسالون. الاطفال يمنع تصويرهم بدون موافقة ذويهم او اولياء امورهم. هذا اليوم يعتبر واحدة من الفرص همينه بالنسبة لهم ان يعلمون الجهال على ثقافة القراءة وحب الكتاب، ويخلون اكو فد اتصال بين الطفل والكتب.